أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تختي نمبر 3 حروف مقطعات. ألف لام ميم. ألف لام ميم. ألف لام ميم صاد. ألف لام ميم صاد. ألف لام را. ألف لام را. ألف لام ميم را. ألف لام ميم را. كاف ها يا عين صاد. كاف ها يا عين صاد. طه طه طاسيم ميم. طاسيم ميم. طاسين طاسين. ياسين ياسين. صاد صاد. حميم حميم. حميم عين سين قاف. حميم عين سين قاف. قاف قاف. نون نون. ألف لام ميم. ألف لام ميم صاد. ألف لام را. ألف لام ميم را. كاف ها يا عين صاد. طه طاسيم ميم. طاسين ياسين. صاد
حميم حميم عين سين قاف